عليكم السلام. أهلا بكم أحبتي في هذه الحلقة 291 من برنامجكم لحظات قرآنية، ونستكمل فيها أسطورة السلف الصالح. وتعرضنا في الحلقة السابقة لكلمة سلف، وقلنا معناها سلف اللي هي عبادة ما وجدوا عليه الآباء. هتقف هنا مع كلمة الصالح، لأنه بقول لك السلف الصالح ماشي الصالح. هو هل يصح إن أنت تصف إنسان بأن هو صالح عند ربنا؟ الوصف بالصلاح ده يعني معناها أن أنت بتعلم ما في قلبه، والذي يعلم خافية الأعين وما تخفي الصدور هو الله جل وعلا، الذي يعلم السر وأخفى. والنبي محمد عليه السلام لم يكن يعلم يعني أن أقرب الناس إليه المحيطين به مرضوا على النفاق. ربنا قالوا لا تعلموا نحن نعلم. فإذا لما تيجي تقول إن فلان ده صالح، أو إن السلف ده صالح، صالح مين يا ابني؟ له صالح سليم ولا صالح عبد الحي؟ ده كلام فارغ. ده الصلاح الحقيقي سيظهر يوم القيامة، لأن الذي سيكون صالحا بتقدير ربنا وبعلمه يوم الحساب هو الذي سيكون صالحا لدخول الجنة. والله سبحانه وتعالى يقول الذين آمنوا وعملوا الصالحات لندخلنهم في الصالحين، أي في الصالحين لدخول الجنة. انت بينك وبين ده فين بقى؟ يعني ده كله غيب وسيظهر يوم القيامة. فانت حين تقول بقى دول بقى السلف الصالح او فلان ده رجل صالح، زي ما الجماعه الصوفيه بيقول لك الرجل الصالح والاولياء بتوعهم صالحين، ده كله كلام هجس. الانبياء اللي هم صفوه البشر، سبحان الله. يعني ابراهيم عليه السلام اللي هو مدح بما لم يمدح به نبي في القران، كان بيدعو ربه وبيقول ربي هب لي حكما والحقني بالصالحين. شوف الحقني دي يعني لحقني بيهم. يعني شوف بقى القطر في سبنسة ورا في الاخر عايز يلحق. ده ابراهيم عليه السلام. يوسف عليه السلام دعا ربه فقال انت ولي في الدنيا والاخره توفني مسلما. قلنا لك ان الاسلام هو دين الله نزل به كل رسالة السماويه. توفني مسلما والحقني بالصالحين، لحقني بالصالحين. وسليمان عليه السلام قال ربي اوزعني ان اشكر نعمتك التي انعمت علي وعلى والدي وان اعمل صالحا ترضاه وادخلني برحمتك في عبادك الصالحين. شوف عظماء البشر بيدعوا ربنا ان هو يلحقهم بالصالحين. اما الكفر الملاعين بيصدر امر كده ان ده السلف الصالح. صالح فين يا عم الشيخ؟ المهم انا بزعل معلش. يعني هم جعلوا كل الصحابه صالحين، وفيما يسمى بعلم الجرح والتعديل قال لك كل الصحابه عدول، يعني لا يكذبون مطلقا. يعني ربنا سبحانه وتعالى شاهد اكثر من مره في القران بان المنافقين كاذبين وان المنافقين كافرين، لا ضد هذا وبيكذبوا بكلام ربنا، وقال لك ان كل الصحابه عدول يعني معصومين من الخطا ولا يكذبون. حاجه غريبه جدا. يعني الله سبحانه وتعالى قال عن الجماعه اللي هم بعض اهل الكتاب، قال ألم تر الذين يزكون أنفسهم بل الله يزكي من يشاء ولا يظلمون فتيلا انظر كيف يفترون على الله الكذب وكفى به إثما مبينا. يعني زكوا أنفسهم وقال لكم نحن أولياء الله، وربنا سبحانه وتعالى يعني احتج عليهم. يعني إن زعمتم أنكم أولياء الله من دون الناس فتمنوا الموت إن كنتم صادقين. يعني لا يصح أن أنت تزكي نفسك بالتقوى، وربنا سبحانه وتعالى قالها. قال هو أعلمكم إذ أنشأكم من الأرض وإذ أنتم أجنة في بطون أمهاتكم فلا تزكوا أنفسكم هو أعلم بمن اتقى. هو أعلم اتقى. يعني أنت مش تزكي نفسك، مع أنت طبعا بقى الإنسان على نفسه بصيرة. طب تزكي واحد أنت ما شفتوش أصلا؟ يعني تزكي كل الصحابة 100,000 واحد وتجعلهم بقى السلف الصالح، وهم مجرد ناس مكتوبة صناعة تاريخية مكتوبون في التاريخ. يعني مفيش في ابو بكر مفيش في عمر، دي حاجات موجوده في التاريخ لكن مش موجوده في القران اصلا.
اللي موجود في القرآن إن هم الجماعة اللي حول النبي، ومنهم ناس منافقين ومنهم ناس ضعفاء الإيمان، منهم ناس سابقين، منهم ناس كذا، وعلمهم عند الله، مفيش فيه أشخاص. تيجي أنت وتصف كل دول بأن هم سلف صالح وتجعلهم عمادا لدينك، حين تفعل هذا أنت يعني ضمن دين أرضي شيطاني. أهلا بكم أحبتي في برنامجكم لحظات قرآنية، وفي قناة أهل القرآن، وفي موقع أهل القرآن، وفي موقع كتب أحمد صبحي منصور، وعليكم السلام.